بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي على الزي إندكس. في البداية لازم تكون حاضر محاضرات البوزيشن اللي شرحناها في المحاضرات السابقة عشان تفهم فكرة الزي إندكس. في المثال الظاهر عندك في عندنا 3 صناديق: صندوق الأخضر، صندوق الأورنج، والصندوق الأحمر. راح أجي هسه على الصندوق الأحمر وأحكي له بوزيشن absolute توب 0 بيكسل. طبعا فيش داعي نكتب بيكسل زي ما حكينا في المحاضرات السابقة. انت عارف شو راح تسوي الابسوليوت، راح تخلي العنصر عائل وتخليه من التوب 0، فحيرتفع العنصر لفوق، صح؟ ومكانه حيبطل محجوز، اي حدا راح يكون تحتيه راح ياخذ مكانه زي ما حكينا في المحاضرات السابقة. هسا اكيد انتبهت على شغلة، انه الصندوق الاحمر اجى فوق الاخضر. طيب شفت الاورنج نفس الحركه، بدي احكي له بوزيشن ابسوليوت توب 0، ساعتها راح يجي فوقي. طب شو الفكره؟ هاي الاشياء كلها اخذناها احنا سابقا، ما في شيء جديد. بحكي لك هون اكيد سالت حالك سؤال، طب بقدر مثلا اخلي الاخضر فوق الاورنج او الاحمر فوق الاورنج؟ عشان توضح الفكره بشكل اكبر بدي اوريك هسه هم كيف مترتبات فوق بعض. طلع معك انت عندك الاخضر فوقيه الاحمر فوقيه الاورنج. لو قلت لك مثلا بدي الاخضر يكون في البدايه، كيف؟ باجي بحكي له زي اندكس نقطتين رئيسيتين واحد، ساعتها راح يصير الاخضر في البدايه. طلع احمر اورنج اخضر. طيب جميل، يعني زي اندكس هي بترتب لي العناصر مين يكون فوق مين. بقول لك صح. مثلا شفت الاورنج مالها، بدي اخليها تكون في البدايه، يعني تكون اخر شيء تحت. بكل بساطه بحكي له زي اندكس -1. خلينا نرتب افكار. في البدايه الزي اندكس الديفولت فاليو إلها ايش؟ اوتو، يعني كلهم بيكون نفس الاولويه. لما احط مثلا رقم 1 هو حيكون اعلى اولويه. مثلا لو خليت مثلا رقم الاحمر هسه زي اندكس له 2، شو معناته؟ معناته الاخضر الزي اندكس له 1 والاحمر الزي اندكس له 2. اكيد عارف الجواب، معناته الاحمر راح يكون فوق الاخضر. كل ما زودت في الارقام حيكون هو في البدايه، وكل ما قللت بالرقم راح يكون هو في النهايه. هسه متاكد انه لسه الفكره مش واضحه. تعال نطبقها عشان نفهمها 100%. انا شلت لك فولدر جديد 37 زي اندكس. عندك الاندكس شو في عندنا؟ في عندنا 4 سكشن A B C D، وعندنا كلاس A B C D. تمام، رحت على الستايل، خليني اسكر لك الاكسبلور. حتنتبه انه المارجن والبادج 0، السكشن اعطيتهم الويدث والهايت 100 بكسل، الفونت سايز 40 بكسل، والتكست الاينمنت سنتر. هالاشياء كلها اخذناها سابقا. واحكي له للاي والبي والسي والدي اعطيتهم باكي جراوند كلر، واحد ريد، واحد جرين، واحد يلو، واحد بينك. كيف بدي اخلي هسه البينك يطلع لفوق؟ القاعده جدا بسيطه، بدنا نحكي له بوزيشن. طب هل لازم دائما اكتب ابسوليوت؟ لا، اكتب ريلاتيف، اكتب اي بوزيشن علمتك اياه، هو اصلا في النهايه حيطبق عليهم سي اندكس. خلينا نحكي هسه ابسوليوت عشان تكون الافكار واضحه. طب صار شيء؟ ما صارش شيء لانه ما حركت الجهه. بدي احكي له من التوب 10 بكسل. سيف، انتبهت انه البنك صار فوق الاحمر وتعمدت اخليها 10 بكسل عشان تشوف اللون الاحمر. طب لو قلت لك هسه انا ما بدي الكلام هذا، بدي لا الاحمر يكون فوق البنك، هتقولي بسيطه. باجي هون بحكي له زي اندكس 1، لانه هيك راح يكون هو اكبر قيمه. ولا صار ولا اي شيء. في قاعده بسيطه بتحكي لك انه زي اندكس ما بيشتغل لحاله، لازم تعطي بوزيشن. هسا البوزيشن اعطيها اياها ريلاتيف ولا ابسوليوت ولا فيكسد ولا ستاتيك ولا ستاتيك على حسب حاجتك. مثلا انا بدي احكي له ابسوليوت. شو اللي صار؟ لا مش واضحه، صح؟ بدي اعملها كومنت وتطلع على الشاشه شو حيصير. اللون الاخضر لما خليتها ابسوليوت شو صارت؟ الابسوليوت ما بتحجز مكانها، فالاخضر اجى مكان الاحمر. طب والله حتقولي مش فاهم، يعني شو قصدك يعني؟ عشان تفهم كلامي اكثر خليها ريلاتيف. بتذكر شو حكينا عن بوزيشن ريلاتيف؟ انه مكانها دائما بضل محجوز. اما الابسوليوت لا، مكانها ببطل محجوز وبيجي العنصر اللي بعده مكانه. هو شرحنا سابقا، يعني عشان تاكد انه كلامي صح. مارجن، خلينا نحكي ليفت 70 بكسل. انتبهت؟ هسه احنا استنتجنا مع بعض عدة شغلات. انا عشان ارفع عنصر فوق عنصر محتاج البوزيشن،
يعني الزي اندكس تشتغلش لحالها. ممتاز. هسه لو بدي الجرين اخليها في البدايه، ارفعها لفوق، هتقول لي بسيطه، زي اندكس ونحكي له 2. ليه حكيت له 2؟ لانه الاحمر قديش؟ 1، والاثنين اكبر من الواحد، صح؟ ساعتها الاخضر حيكون في البدايه. سيف. بس ما اشتغل. ليه؟ لأنه نفس القاعده، زي اندكس تشتغل لحالها؟ لا، لازم اعطي بوزيشن. راح نعطيها برضه ابسوليوت بوزيشن. ابسوليوت سيف. طب شو اللي صار هسه؟ وين راح الاصفر؟ اتوقع ستعرف انت الجواب، انه الابسوليوت ما بيحجز مكان، والعنصر التحتي بيجي مكانه، فالاصفر كان تحت الاخضر. وعشان افهمك الفكره بشكل اكبر اكتب ريليتيف. هاي شفت كيف؟ لانه الريليتيف بيحجز المكان، بيحجز مكانه، ما بيسمح للعناصر اللي بعديها بياخذ مكانه. خليها هسه ريليتيف. بس اكيد انتبهت انه الاخضر صار فوق الاحمر، صح؟ وعشان اوضح لك الفكره اكثر، الريد خليها 3. ليش 3؟ لانه الاخضر 2، فبدي اخلي الاحمر فوقيها، خليتها 3. فخلي هاي ابسوليوت. بدي اضبط لك هسه الشكل، بدي اوقف كل الزي اندكس، تمام؟ وحتى بدي اوقف كمان المارجن. عندنا هون التوب 10 بكسل، تمام. الريد برضه بدي اخليها هون التوب 20 بكسل، والجرين برضه بدي اخليها التوب 30 بكسل. برضه هون اليلو بدي احكي له بوزيشن ابسوليوت، بدي احكي له التوب 40 بكسل. جميل. بدي اسوي هسه، بدي اعطي مارجن ليفت 20 بكسل. طبعا الاولى بديش اعطيها مارجن، هي الريد، لكن الجرين بدي اعطيها مارجن، واليلو برضه بدي اعطيها مارجن ليفت. بس خلينا نزودها شوي ونحكي هسه انه هاي صارت 30 بكسل. وبرضه هون البينك بدي اخليها 40 بكسل. طيب جميل. انتبهتوا هسه كيف صار؟ هاي الاحمر، هاي الاخضر، هاي الاصفر، وهاي الزهر. تعال ننزل الزهر شوي اكثر لتحت. شو بدي احكي له؟ التوب اخليها 40، خليها 50 تطلع احسن. يا سلام. لو بدي اخلي هسه البينك اخر شيء، كيف؟ يا هاي مراجعه طبعا صارت. زي اندكس -1. هسه اكيد انتبهت انه الزهري صار تحت الاصفر والاخضر. طب والاحمر مش واضحه معك، صح؟ راح اجي هون شو احكي له؟ مارجن ليفت، واحكي له 50 بكسل. اتوقع صارت واضحه. طلع الاحمر هي فوق الزهري، فوق البين، فامورنا صارت تمام. لو بدي اخلي الاخضر يكون في البدايه، ولا اسهل منها، زي اندكس هي اشغلها ونخليها مثلا 1. الاصفر بدي اخليها فوق الاخضر، برضه سهله، زي اندكس، وهي برضه 2، لانه 2 اكبر من 1، صح؟ يا سلام. طب لو خليت الزي اندكس 1، ليه ظلت محافظه انه هي الاكبر؟ لا، في نقطه هون غلط. الاخضر 1 والاصفر 1. طب كيف الاصفر طلع فوق الاخضر؟ يعني كيف صارت الاولويه؟ مين صارت الاولويه؟ هو بيحكي لك الاولويه اذا الارقام تساوت لمين؟ لاخر عنصر. هتقول لي مش فاهم ولا اي شيء. شوف معي، هسه الزي اندكس هون 1 والزي اندكس هون 1. هسه في ترتيب الاتش تي ام ال عندنا سي وعندنا بي. مين اخر عنصر انكتب، سي ولا بي؟ حتقول لي سي. برافو عليك. فالاولويه بتكون لسي، يعني اخر عنصر انت بتكتبه في الترتيب بيطلع هو اكبر شيء. يعني A B C. الاولويه هسه لمين؟ مين اكبر؟ حتقول لي السكشن سي. طبعا لا تربطها بالاحرف، انا بحكي لك في ترتيب ال HTML. هاي 1، هاي 2، هاي 3. 2 و3 تساووا في الزي اندكس 1 1، بروح لاخر كود انت كتبته، هو ايش؟ السكشن. فالاولويه دائما بتكون لمين؟ لاخر كود في ال HTML. فهي السي وهي البي. مين اخر كود فيهم؟ هو السي، فبتروح الاولويه له. هي في حاله تساوت الارقام. خلينا نسوي ملخص سريع عشان اتاكد انه الكل فاهم. الزي اندكس هو بكل بساطه بيشتغل مع البوزيشن. فلما تستخدم البوزيشن اكيد انتبهت انه العناصر تطلع فوق بعض او تحت بعض. فانا عشان اغير ترتيب العناصر هاي بستخدم فيها الزي اندكس.
الزي اندكس باستخدام أرقام مثلا 1 0 -1، بس أرتب العناصر بالترتيب مين فوق مين ومين تحت مين. هاي فكرة الزي اندكس. وآخر نقطة شرحناها قبل شوي، لما العناصر بتكون متساوية بالزي اندكس بروح الترتيب أو الأولوية لمين؟ لآخر عنصر أنت كتبته في HTML إله نفس الرقم. زي المثال كان عندنا قبل شوي البي والسي 1 1، بس سي هو آخر عنصر كتبناه في HTML، فأخذ هو الأولوية، هو يكون هو أكبر شيء. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة. يعطيكم العافية.